جبت لكم affaire ما تتراطاش. À part هذه السلعة راهي في الحانوت، كاينه سلعه كانت مخبيه في ال dépôt بزاف قديمه، راح نصولديها لكم بسعر jamais راح تلاقاي به. كملي الفيديو تشوفي l'affaire، ارواحي profiter منها. عفايس كانوا ب 200، راح نحسبهم لك ب 10,000 برك. رانا نفرغوا في ال dépôt مع ال nettoyage. هاد les plateaux كان السعر تاعهم 195 في ال trois pièces، نحسبهم لكم 50,000 برك في هاد la couleur وهاد la couleur، 50,000. اللي عندها روبو خاصها ال rechange في l'original، كان سعره 195,000، راهو 50,000 برك. ساعة كان prix تاعها 100,000، نحسب لكم 30,000 فيها هاد la couleur وهاد la couleur، الله يبارك، ب 30,000 برك. ديري لنا j'aime في الفيديو حق ما تشوفي les affaires ونكملوا. هذا كان سعره 95 او السعر تاعو 60,000، حاجة ما شاء الله. الترموس هذه عبز جيلاتي فيها ال noir وال blanc، راهي برومو ب 150,000، 150,000 برك، فيها ال noir وال blanc، حاجة ما شاء الله، الله يبارك. هذا كان سعره 190,000، شوية مصدي، نحسبوكم 20,000، 20,000 برك. وراهي كاينه البضاعة وراهي كاينه l'affaire. رانا فاتحين في la Concorde بير مراد رايس، en face la polyclinique سوا سوا. مرحبا بكم خاوتي واخواتاتي.